صباح الخير كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو ديال اليوم. كما قلت لكم في الفيديو اللي قبل غادي نشارك ان شاء الله معكم لي كوموند اللي عندي. المهم داكشي اللي حضرت لي وجدت راني غادي نبارطاجيه معكم. اول حاجه بغيت نبدا معكم من هذا الصباح. هو واحد الهاشوار خديتها وها هي، وبغيت نبارطاجيها معاكم. كريم جا مشيت حليت لي الباب. المهم كما قلت لكم البنات بغيت نشارك معكم هاد الهاشوار. هاد الهاشوار البنات باقا ما حليتهاش ملي شفتها فاش جاوبتها لي السيده، والله الا ما عاودتش شفتها يعني هنا في الدار، قلت خليتها نبارطاجيها مع البنات. هاد الماركه راها معروفه، وقالت لك اختي هنيناك من الشقق. حنا غنشوفوا هاد هنيناك حنا نشوفوا هاد هاد هنيناك كي دايره. المهم انا غادي نحلها قدامكم. هذه البنات فيها هذاك الشيء ديال هذيك البريكيره اللي كتنقي زعما اللوز المهم انا كانت عندي هذيك الهاشوار، كنت قلت لكم انا خاصني ناخذ هاشوار حيت ملي كنكثر عليها الخدمه كتسخن وكتطفى ليا. صافي حيدت هذيك وشريت هذه، راه فيها جوج كيسان. ها هي هبط لكم الكاميرا. هي غنطحن فيها دابا نيت الخبيزه. كيجيو معاها هادو جوج. ياك جبنا لي هنيك، ما نشوفوا هاد هنيك. فهاد جوج ليدات باش كتحطي هادي على هادي ديال هادي. المهم كاينين جوج كيسان، كاين هذا اينوكس، كاين هذا زاج. انا نخدم في هذا اكثر ياك. كاينه هذه اللي قلت لكم كيقولوا راه كتنقي الحمص، تنقي اللوز والثومه. المهم انا خديتها انايا على قبل قلت فيها اللهم ناخذ هاد الحيط. فيها هاد الموس هذا ديال اللحم وديال التعليكه. هادشي راه ما ديال البنات. فيها هادي ديال سميتو ديال الكيك، بغيتي طلبي شي مايونيز ولا كيك ولا شي حاجه. فيها هاد المميز، وفيها هاد الموس هذا بحال هذا، هذا كبير اللي فيه 4 ريوز. كيبقى احتياطي، ماشي احتياطي يعني بحال كل وحده وديالها. هذه ديالها وهذا انا غنخدم غير بواحد. صافي هذا الغطا ديالها كتجي على هذا الشكل. وهذا المغير. صافي نطحن فيها دابا الخبيزه ونشوفوا القضيه كي دايره. عرفتي خديت هذاك النهار، خديت هذه حتى هي، ما عنديش هذه ديال بيتزا حتى هي خديتها ب 15 درهم. وهذه البنات خديتها ب 5000 انا ما عقلي كان يكذب. 5600 ولا مع 400. اول حاجه غادي ندير البنات هي غادي نقطع هاد الخبيزه نحيد عليا، غادي تبقى هنايا معمره ليا الدنيا. شديت هذيك الخبيزه قطعتها هكايا شويه وباش دوز ليا في الهاشوار. وفعلا البنات عمرني ما قطعت الهاشوار الخبيزه في الهاشوار، ولكن هذه مشات تقطيعه كلها دازت زوينه. الاخرى كانت كديرها ليا
كتطحنها بزاف كتولي رقيقه بزاف. هذه لا، هذه طحناتها صراحه عجباتني. سمع الفراخ اش دايرين. صافي هي هذيك عجباتني في التقطاع ديالها. انا قلت في الاول غادي نشوف كيفاش غادي الا قطعتها ليا يعني مقطعه بزاف عاوتاني لا. موالفه انايا صراحه واخا تكون الهاشور واخا يكون اللي كان كنقطعها بيديا كتعجبني نقطعها بيديا، ولكن خاص تكون مع داك البرودوي طحن ليا الصباع. صافي قلت غادي ندوزها في هذا الهاشوار ونحيد دغيا. وفعلا قطعتها ليا زوين. ملي قطعتها كامله هكا جمعتها في بحال هكا هي في الشبكه وفي هذيك الطاسه الصينيه. جلست كنقطع فيها بشويه بشويه وكندير في الكسكاس. صافي ملي ساليت درتها تبخر، خرجتها لاكور حتى طابت. ملي طابت صافي وحيدتها خليتها حتى بردات، وعاد قسمتها في ميكات وحطيتها في الفريغو. دابا مع رمضان راكم عارفين ما غاديش ناكلها، ولكن هي راه كتبقى في الفريغو طول العام ما كيطرى لها حتى شي حاجه، حيت هي كتجبدها هي ما كتكونش العام كامل. كتجبدي ديك الميكه، كندير ديك الميكه صغيره، كنجبد يعني القياس ديك الميكه صغيره كنجبدها نشحرها. شاركت معكم واحد المره كنت درتها بالبيض البلدي. انا شفت واحد المطعم داير بحال هاد الطريقه بحال هكا دايره مقيله وعجباتني. يعني كتدخليها بحال هكا بحال تديري مقيله بالبيض وعرفتي ومطيشه وبصيله كتجي واعره خطيره. والبيض البلدي ماشي البيض العادي. صافي وكتشحريها هكايا مع شويه زيت العود والثومه. وراكم عارفين انا كنبغيش فيها العطريه بزاف، ولكن كتجي هاد الحوته صافي. حيدت عليا الخبيزه جا كريم. كانت عندي هاد الحوته السيده كان جابها لواحد السيده كانت حاطاها عندي في الفريغو، حيت كنت بغيت نطيبها. كانت بغات طيبها، كانوا جايين عندها شي ضياف وكانت باغا طيبها كامله. ملي ما بقاتش غادي ديرها يعني في ديك ما غطيبهاش للناس، يعني قالت لي بوحدي ما نقدرش ناكلها بزاف. واش ممكن تعمري لي بها جابها كريم واحد السيده صافي واخا ماشي كانت باغا تعمرها بحال فيها العاده الناس عرفتي باش تنعمر عليها وقطعها الفران باش نحلها من ظهرها. ايوا ما كتبش قطعها لي كريم ملي سميتو قالت لي ما كاينش اللي غادي يعني بزاف لا باش غتاكلها كامله. البقيه ديالها شويه صعيبه. قالت لي عمري ليا بها بسيطلات. قلت لها صافي واخا كاين الحوت تا وليت كنجاوب ليها كريم. قالت لي صافي كملوا ليا راه شاركت معكم عمري تدخليها الفران زعما واش تقدري تعمري ليا بها. قلت لها صافي راه فيها الحوت كله فيها الهبره تبارك الله. عرفتي قداش كريم نقاها ليا فيها صافي. دابا غادي نقيها ليا كريم ونقطعها والصاص وجايبها ليها ندخلها للفران ونفيليها. وغادي نشارك معكم بسيطلات ديال الحوت. دابا غادي ندير ديال الدجاج بريوات ديال الدجاج. حيدت عليا هاد الحوته يلاه حيدت الروينه. المهم جاب لي ثاني روينه وحده هي غادي نعاودكم هاد النهار جابها لها ديال الجوينه ديال الروايح ديال ما نقولش لكم كتخشيها في الفريغو بحال هكايا مصوبه ما والو. الا بغيتها تبقى جديده ان شاء الله ما بارك حتى بقاو فيها ما كنخرجوش من الكوزينه صافي. وهنايا الخبيزه ديالي هي رمضان. والله انا ما كرهت نشد عطله في رمضان. ماما بارك قطعتها ليا لا كل اللي قسم الله ما ندخلش كوزينه حتى هي تطبخ. صافي هي الخبيزه هي كنت باقا ما درتهاش تفورا. يلاه درتها تفور. صافي هنايا راها طابت. غسلت البرد اللي عرفتي اللي حطيت اللي خدمت به كنغسلها. اللي صافي ساليت منه كنحيدو ما نخليش. ورغم ذلك في الاخر ما نعاودش ليكم هنا راه حيت شافوني مرونه قالوا بغاو التقليه. كريم مشى جاب التقليه قال نادت شهاد التقليه ومشى جاب التقليه وعمره طويل. مشى جاب التقليه ونصبت ليهم هنايا التقليه يتغداو بها. صافي درت فيها شويه ديال مطيشه. حكيت واحد كركوبه مطيشه ودرت العطريه عاديه ديال التقليه.
صافي البنات غادي ندوز بعد ما غسلت ديك الحوته قطعتها طريفات باش يدخل ليها الطياب. درت شويه الصوجا وشويه لاصوص ديال الحوت والثومه والملح وشويه الخرقوم بلدي، شويه هذاك سميتو الزعيطره والزعتر وورقه سيدنا موسى ومليحه. لا يا ربي الملح ما درتهاش، لا ما درتش الملح، وياك ما ديروش الملح حيت ملي غادي ديروا الحشوه ديال البسطيله وداكشي مع ديك العطريه كلها مالحه. عرفتوا صوت البساطل وتقولوا دردوره ديال الملح درتها صافي. شنو نسيت هنايا؟ شي حاجه غنقولها لكم نسيت. صافي درت هادشي اللي درت في العطريه. والعطريه ديال الحوت حتى هي درتها، شرملت هاد الحوت ودخلته للثلاجه خليته حتى العشيه، بحال نقولوا من الصباح حتى العشيه. عاد دخلتها للفران، قسمتها على 2 لاطات ودخلتها للفران حتى وغطيتهم. غطيت اللاطه ببابي كويسون ديال الورق، دخلته للفران حتى طاب الحوت وخرجته مني برد نقيته. صافي هادشي اللي كاين. ودابا غادي ندوز نوجد معكم بريوات. تبعوا الطريقه راه جاو بريوات زوينين هادو. هنا البنات عندي 4 البصلات مشلضين، وعندي واحد 2 كيلو ديال الدجاج ديال الصدر مقطعين طريفات صغار، وعندي لي شامبينيو والزيتون، وعندي الابزار وشويه الكمون والاعشاب المنسمه والعطريه ديال البريوات، زيت البلديه والزبده والثومه والهريسه والصوجه. هذه العطريه انا غنتبع معاكم. المهم هذيك العطريه ديال بحال درناهم منسمين، يعني ما بغيتش ندير الخضره، مولاتهم طالب بغاتهم بلا خضره. كان اقتراح بيني وبينك، قلت ليها ديري هاد الطريقه حتى هي راه زوينه صافي. وجاو فعلا جاو زوينين. هنا اول حاجه كندير الزيت والزبده ياك، يعني كنزعم شويه، وكندير ديك البصله المشلضه. البصله راه شلطتها في الهاشوار، شلضتها ليا زوينه وخلي ما طلقاتش ليا الماء نهائيا. ملي كطيح ليا ديك البصله فاش كديريها شويه زايده مع ديك الزيت والزبده كتشربها هي داك الزيت وكتحمر، يعني ما كتنشفش، كتجي ديك البصيله رطبه. صافي طيبت البصله حتى تشحرات مزيان تشربات، وزدت عليها شويه صوجا، زدت العطريه كلها اللي قلت لكم، يعني شويه من الحاجه. شويه الربيع، ماشي الربيع المعدنوس. وهذاك شامبينيو الزيتون ضفتهم على ديك البصيله. عاد بديت كندير في العطريه، يعني غير سميتو الملح البنات كتخليوه حتى الاخر، حيت غديروا الهريسه وغديروا العطريه راه هي مالحه. هنا ما استعملتش الكنور، علاش؟ حيت العطريه راها مالحه، ما بغيتش ندير الكنور صافي. درت من هذوك العطريه كامله وقسمت بحال الثومه، قسمت منها، يعني ما كنبغيش نجمع الحشوه كامله. يعني عاد نبدا ناخذ هكا، كنبغي ندير داكشي حيت ما عنديش شي حاجه كثيره، كنبغي ندير كل حاجه كنهز منها. هنا شديت الفيرميسيل سلقتها. بعد ما سلقتها زدت فيها شويه الهريسه وعاد شويه ديال الزيت بلديه وشويه ديال المعدنوس صافي، وكنخلطها مزيان. خاصكم تدخلوا ديك الهريسه في الحشوه، دخلوها مزيان. عاد نرميو عليها هذيك البصيله والزيتون ولي شامبينيو، وتكون البوطه شويه زايده باش ما تطلقش لينا البصله ولي شامبينيو والزيتون الماء صافي. بعد ما غادي نحيد هذيك البصله، هذيك الحشوه درتها ضفتها على ديك سميتها على الشعريه. درت الدجاج هو الاول، يعني درت الزبده والزيت. عاد فاش درت الدجاج وزيدوا في البوطه
حيت غيطلق الدجاج، غيطلق الماء، ضروري يطلق الماء. خاص البوطه تكون مجهده باش ما يطلقش لكم الماء. غنضيف العطريه كلها اللي عندي، المعدنوس، شويه المعدنوس، ديك الثومه قسمتها على جوج، ضفت من الاعشاب المنسمه، من العطريه ديال البريوات، الصوجا، زعموا شويه بحال ديروا 2 معالق كبار من الخاتره. يعني كتزعمي القوام باش الدجاج يجي بنين. صافي واحد نص معلقه ديال الكمون، صافي وشويه البزار والهريسه كتبقى اختياريه. صافي هنايا بعد ما طيبت هذاك الدجاج وصفيته من الماء، زدتو على الشعريه، خلطت كلشي مزيان. هنا قسمت حيت ما عنديش، مابقاش عندي البانيو هكا ديال الطياب الكبير. يلا غنخرج نجيبو باش نخلط فيه سلو. قسمت الحشوه، قسمتها على جوج، خلطت الحشوه مزيان، وضيفوا الهريسه على حسب الاختيار الا كيتبغوا الحار ولا. ودزت غديت وريتكم داك الطبيسيل ديال التقليه، راني نسيت وبالسيف ضل نهار كامل وانا واقفه. صافي ودزت هنايا مولات البريوات ما بغاتش الورقه العاديه، جابت ورقه فيلو، ولكن ما جابتش هذيك الورقه اللي كنعرفوا، ديك اللي كتكون في بيمو في مرجان، ديك بحال فيها الخضر والصفر، راه معروفه ديك الطويله. لا هذيك راه مزوينه، جابتها في الاخر باش نكمل بيها. عيطت لك لا جيبي لي من عند من جبتيها، ما لقاتش هذه، جابت لي غير هذيك الاخرى. ولكن هذه واعره، هذه فنه، بجوج دايرين 45 درهم، 900 ريال. المهم غادي هنايا دوب الزبده باش غادي ندهن، ولكن لا ما غنديرش هاد الطريقه. غادي ندير جوج ملي شديت هكا الورقه قطعتها، كنعبر بصباعي 4 الصبعان وكنقطع. ملي كنقطع كنحط حدايا هكايا، كنبدا نهز بجوج وريقات، ما كنهزش بوحده، بجوج وريقات. يلاه جات هي هذيك، ما تقب ما والو. صافي ودوك الجنيبات اللي كيكونوا مقطعين واللي كيكونوا عوجين، كان وحده الاولى كناخذها مزيانه والثانيه كناخذها ماشي مشكل كيف ما بغات تكون. صافي هكا نسرح بالجوج، وكنبدا نهز شويه ديال الحشوه، زدت عليها الفرماج البنات بعد ما بردات. مني بردات حكيت واحد الطرف نيت ديال الفرماج، ملي بردات ليا الحشوه صافي وخلط داكشي وبديت كنعمر. بالنسبه للتلصق كنلصق غير بالزبده كتلصق ليا، راكم عارفين ورقه الفيلو راها رقيقه بزاف، كندير غير شويه ديال الزبده صافي هذا وصافي. وغادي تحتفظ بها في المجمد، وملي تبغي طيبها خاصها ضروري دهنها بالزبده مزيان، يعني تعطيها الزبده دهنها، عاد فاش تدخلها عاد تدخلها الفران. انا راه كنمونطي وفي نفس الوقت كنحمر في اللوز والكاوكاو. سمع حمرت اللوز، باقي لي غير كاوكاو، مدخله الفقاس الفران، خصني نمشي نطلع عليه. صافي انا خليت لكم الفيديو باش تشوفوا الطريقه كيفاش، يعني ما بغيتش ناخذ لكم غير لقطات، طلقت لكم ملي بديت وانا طالقه لكم باش تشوفوا. هذه هي الطريقه ديالي. المهم كنتمنى الفيديو يعجبكم البنات، ما تبخلوش عليا بواحد اللايك، ولا كان ممكن خلي الفيديو واخا تكوني ما مسالياش، خلي الفيديو يدوز باش نستافد منه. اختي راه ما غنتخلص ما والو، راه غادي نجمع غير السويعات هاد الساعه، حنا باقي مضاربين مع القناه. فضلا ليس امرا، الله يجازيك بخير العواشر هادي، الله يحفظك. نجمعوا اختي غير دوك السويعات. ايوا هادشي اللي كاينه البنات. صافي هنايا راه انتما كتشوفوا كملت التقطاع في الاول. صافي مني بانت لي الطريقه مزيانه قطعتها كامله وخليتها حدايا ودغيا ساليت. هي ما كتخرجش بزاف، ولكن